تعي نتفق اتفاق. نتفق اتفاق انا وانت فايتين على التحدي ونتفق. نتفق على التحدي ونتفق، شو ما فينا نتفق ابدا؟ ما بتزبط. هدنة صغيرة. اي okay. بحكي معك؟ بتردي علي. okay. ماشي؟ ايه. بدي احكيك اردني. ايش يا زلمة؟ اردني. بشرفك؟ احكي اردني؟ احكي اردني. والله يا زلمة اول ما فتحوا الحدود الاردنية مع سوريا قلنا بدنا نروح. امي صارت تصوت، لا وين رايح يا زلمة، وين رايح؟ والله وين رايح على سوريا ولك حرب؟ قلت لها يما بدي اروح، بدي اشم ريحه ربنا يا زلمة مثل الحلال، خلص بدي اروح. وايش صار معك؟ فتحت الحدود يا معلم، ركبت سيارتي، حملت حالي ودخلت على سوريا. الناس كلها بيقولوا وين رايح وين رايح؟ قلت لهم بدي اروح على سوريا. رحت على سوريا، وما دخلت على سوريا طلعت هيك، ايه يا زلمة وين كانت الحرب، عندنا ولا عندهم؟